فاجيت كان عندي شوية الم هنا، فرحت وين؟ قلت اروح للصيدليه. رحت للصيدليه، لقيت اكو واحد طابق قدام الصيدليه، ما اقدر اطبق انا، فانتظرت، هذا كان كلش قافل، وخر من قدام الصيدليه، طبقت انا، نزلت للصيدليه. فشنو؟ طلعت ناسي المحفظة وين؟ بالسياره. رجعت للسياره، طلعت ناسي المفتاح السيارة وين؟ بالصيدليه. علي، سهلها شويه، سهلها. فسويت، رجعت للصيدليه، اخذت المفتاح، رحت للسياره، طلعت ناسي وين المحفظه؟ بالبيت. فسويت، رجعت للبيت، ادفت باب البيت، ادور على مفتاح البيت، وين ناسي؟ بالسياره. فها مع خاصية Hyperlapse من تليفون سامسونج S23 Ultra، سرع الزمن بدون ما تضيع اي frame. ولهذا تاخرت. انت مصدقني مو؟ روح شغل.